تلقى الرئيس الفرنسي مانويل ماكرون رسالة عتاب من الناشطة الإنسانية الفرنسية مريم بترونين التي كانت مختطفة في مالي وتم تحريرها مؤخرا في صفقة تبادل مساجين بين السلطات المالية والجماعات المتطرفة، وأعلنت إسلامها مباشرة بعد وصولها إلى فرنسا واستقبالها من طرف ماكرون. وعاتبت مريم الرئيس الفرنسي على تطرفه ومحاربته للإسلام علنا، داعية إياه إلى اعتناق الدين الإسلامي وإعادة حساباته تجاه هذا الدين العظيم. وجاءت رسالة مريم على الشكل التالي: سيد ماكرون، السلام على من اتبع الهدى، وأما بعد، وصلني أنك في ذهول كيف أن صوفي بترونين المرأة الفرنسية من ذوات العرق الأبيض النقي المسيحية الكاثوليكية قد اعتنقت الإسلام بعد 75 عاما من النصرانية وخلال 4 سنوات من الأسر عند المسلمين. دعني أبسط لك الأمور سيد ماكرون. نعم، كنت أسيرة عند المسلمين، لكنهم لم يمسوني بسوء أبدا، وكانت معاملتهم لي كلها تقدير واحترام. كانوا يقدمون لي الطعام والشراب ويؤثروني على أنفسهم رغم شح الموارد، وكانوا يحترمون خصوصيتي. لم يتعرض لي أحد بتحرش لفظي ولا جسدي، ولم يسبوا ديني ولا عيسى ولا السيدة العذراء عليهما السلام كما تفعلون أنتم مع النبي محمد عليه الصلاة والسلام. لم يفرضوا علي الإسلام، لكنني رأيته في أخلاقهم، أناس يتطهرون بالماء ويصلون للرب الصلوات الخمس ويصومون شهر رمضان. سيد ماكرون، المسلمون في مالي فقراء نعم، وبلادهم فقيرة لا يوجد فيها برج إيفل ولا يعرفون عطورنا الفرنسية، لكنهم الأنظف أبدانا والأطهر قلوبا. نعم، هم لا يملكون السيارات الفارهة ولا يقطنون الأبراج العالية، لكن همهم فوق السحاب وعقيدتهم أرسخ من الجبال. سيد ماكرون، هل سمعت تلاوة القرآن في حياتك؟ هم يرتلون القرآن في صلاتهم فجرا وليلا، ما أجملها من قراءة. حتى لو لم تفهم ما يرتلون فيرتعد جسمك ويقشعر بدنك وأنت تسمع لهم وهم يرتلون كلام الله، فهم يحفظونه عن ظهر قلب. عندها تدرك بعقلك الباطن أن ذلك ليس كلاما بشريا، بل هو لحن سماوي أنزل من السماء، وتتكون لديك رغبة جامحة أن تعرف معنى ما يرتلون فجرا وليلا من تراتيل سماوية. سيد ماكرون، هل سجدت في حياتك لله سجدة واحدة وجعلت جبهتك تلمس الأرض وهمست لربك عن همومك وشكرته على نعمه كما يفعلون؟ هل أحسست يوما بقرب الله منك وقربك منه؟ سيد ماكرون، نساؤهن بشرتهن سوداء كالفحم، لكن قلوبهن بيضاء كالحليب. يرتدين الثياب البسيطة، لكنهن في أعين رجالهن أجمل الجميلات. لا يختلطن بالرجال الأجانب ولا يختلين بهم، ولا تدخل إحداهن رجلا بيتها في غياب زوجها. لا يشربن الخمور ولا يلعبن القمار ولا يزنين. سيد ماكرون، المسلمون هناك يؤمنون بكل الأنبياء حتى نبي الله عيسى الذي يحبونه أكثر منا، وأمه مريم التي أسميت نفسي على اسمها من كثرة حبهم وتعظيمهم لها ولمكانتها. سيد ماكرون، ربما تسألني كيف يحبون المسيح أكثر منا، فأجيبك: نعم، هم يحبون المسيح ابن مريم أكثر منا، لأن بلادنا سفكت دماء الأبرياء باسم المسيح واستحلت بلادهم ونهبت ثرواتهم، فنحن ننعم بخيرات بلاد المسلمين وننتزع الحرية من حكامهم بطرق شتى، ونعرض مشاريع تجارية استهلاكية لا تنموية عليهم، وننشر الفتن بينهم ثم نبيعهم الأسلحة ليقتلوا بعضهم بعضا. لكننا لازلنا نعتبرهم إرهابيون عندما يدركون أننا نحن الإرهابيون لهم. لكنهم تعاملوا معي ومع غيري من الرهائن بأخلاق المسيح التي كنا نتعلمها في الكنائس، لكننا لا نطبقها على أرض الواقع. سيد ماكرون، ختاما، لم أشأ أن أعلن عن إسلامي في مالي حتى لا يقال أنني أسلمت تحت حد السيف، وقررت أن أعلن إسلامي وأنا حرة على أرض فرنسا لأبلغ رسالة الإسلام إلى ملايين الفرنسيين وإلى أوروبا بقسميها المسيحية والملحدة أجمع. سيد ماكرون، هذا هو دين الإسلام الذي تحاربه ليلا ونهارا. قد حرك شغاف فؤادي وملأ علي عقلي، فما عدت أرى فرنسا بجمالها الفتان أجمل من مالي الفقيرة المتواضعة، بل إنني قررت أن أعود إليها مرة أخرى
لكن بعد دعوة أهلي وأحبابي إلى الإسلام، لأني أريدهم أن يذوقوا حلاوة ما ذقت من عبادة الله الواحد الأحد الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، وأريد لهم صلاح الدنيا والآخرة. وأدعوك أنت أيضا للإسلام، وأن تعيد حساباتك مع هذا الدين العظيم الذي هو رسالة كل الأنبياء والرسل من لدن آدم، ومرورا بعيسى المسيح، وختاما بسيد الأنام محمد صلى الله عليه وسلم.